سلام انتي نسمع لنا بزعبات زقتلوا قلعة تزربش انت كشني ما نقطة تحزن نعم تسرب على غن تسرب 47,000 دولار حماسين قليمم بريئم كاب دابا سريخم حماسين 46,000 دولار ربيلو سلام كبرات تخطتلتي نخل لكم سلام نرهونا تمنى خلكم لو معنتا بمحبرة ميديانا مزرار بالخون زعباتاتن خلوتن بحد خوينا كنرينا كم اون مزرار بالخون زعبالو او زمونيكا ونا مالختانا قلزاتيات قلناس لسون كنرينا نا كبرات تخطتلتي كم زعينة فيديو حيث لكم انكم كل شع تا channel سبسكرايب بمقبار تحبابورني لايك بمقبارون تا فيديو نجمر هذا نتبخل تميلين واو حتى كويس كاس أفكي حتى كويس قاتلني بسنك هو كيازو كل حتى دات ولا لا وا بسنك يتبلني هو بسنك بندي أنا قد يدير وصل كو جنزب على الندي خبها ودي خاف يبيلو كوا حتبل تفلت دي خا أفتزلو هاجر كسب كندي جنزب كم زت فرس مرتي لا تطول أنا أهم سنة تدافر وتنجي ورا هجي ذكر كان الله أخي لولا تنايت مرتو مو غداي ساعات قفلو ولا غيدولني من دا قفلو وقت بيت تايدي غيرك وقت خدتصلني خدما غيزكي وقت تايدي غيرك بزاف من خلت غزي خره اما بسنك خي تبلني بسنك خي اي تبلني مسايك تزارب كلها حسيبك تزارب مخنياتو صباح نكوز قبرم نغرات نزل عالم كو غيو خاخ نبرين انت تاخذ قبري تاخذ تفررحني حنز قبرو داب عليلن انت تاخذ قبري وانت فتنان ندم هو مش خدا زعمن كي نقرا لك قال لك رس زعمن كي لك تتمال ختم بعنا خلخا لو مسك كم سكون كسكرونيك سلازي سحنا يخبل علي تفريز الله مالتي اي بالكم مسايك تزارب كلها ግን حسيبك تزارب بلك الله هو انا تدرس أوي أساسي أنا بند أوت تفرار حين زميلك أبغى تصالي فيديو نحلف 47,000 دولار حماسين تقليممو بريئمو كاب دابا سريخم حماسين 46,000 دولار ربيلو أبغى تصالي فيديو نحلف بزعبات زقتلوا قلعة تزربش انت كشني ما نقطة تحزن نعم تسرب على غن تسرب أنا ماني حزني خمس الصخم كتري وتوعل أي ولني أي رهني أنا أي ماني حزني أنا واي أنا تشني تفلت وطلهم نعم عليهم كلهم ديبكم شدك بعتب لنا قرن سد النتي تواصل أنه معاري صباح أنا قص يتحالف أما قبره يتحالف لين أخي صباح أنا قص باو قمبار كم زنو معبل عم كذا شوكي عتد ولا أبيك تشكو عندنا عيك ها تبع عري إيه ده أنا هيرنا أنا حجز أقول شنني بزعبات فلت الناس باو قمبار كزارب يا بزعده بدي فلت أي زارب أنا تفلت يتلك خان عجبت حسك على خلني وين على خلني وردن وصرنا خان عين تفدك يا ما يتكي حتى بس احنا صار انا لبي من انا بس ناس حزب زبجي حلفولن يعني اذا حزب زي حدا غني حزبي اذا حزب زي ها اذا حزب زي دي تينك اذا حزب زي بلغنا نقراكم لخباطات حزبي اذا حزب زي ناي بحق حق اني حزب نيركا تتخون بطم نجي ناس ان دمص جبانو زخنا ነገር ከጋጥመም كل انت ኮይኑ ጋጥም انت ኮይنم كاي ادي تحتت حزبي اي تحتتم كانا اجي انا اسوقلك بجي تحلفني معي تمشي اسوقلك هو عجز ما قصيت بلا ضل حاطط بعلقه تخلي لازم خفيتك زما قاوحي كنا بعلقه ما كان قزهم كفيتكم تقاوحوا شعو اندحر امينكم انا مسامنكم انا ازهر تزين كلهم بتم هنا
ناتم حماسين تخونكم سرق تفجرتي لا أبو أبغى تصالي فيديو نحلف እንደዚህ አይነት ነውረኛ ጨካኝ አረመኔ ሰው ካሳያችሁኝ እኔ እቀጣለሁኝ። ይሄ ግለሰብ የ60 ዓመት ጎልማሳ ሲሆን የገዛ የልጅ ልጁን የ6 ዓመት ህፃን ልጅ የደፈረ ጨካኝ ግለሰብ ነው። ነዋሪነቱ በአዋሳ ከተማ ሲሆን አሳድግልኝ ተብሎ በአድራ መልክ የተቀበላትን የገዛ የልጅ ልጁን እንግዲህ ማንም ሰው በሌለበት አጣርቶ ያስገድዶ መድፈር ወንጀል ፈጽሞባታል፣ ደፍሯታል። ፖሊስ በቦታው ሲደርስ የተደፈረችውን ልጅ ሕክምና እንድታገኝ ወደ ሕክምና ተቋም ወስዷታል። እሱንም ደግሞ ክስ ይመሰረትበታል። አቃቤ ግን በሰውና በሕክምና ማስረጃ የተለያዩ ጉዳዮችን ካጣራ በኋላ ለፍርድ ቤት ያስረክባል። ፍርድ ቤትም እሱን ያስተምራል። ሌሎችንም ደግሞ እንዲህ አይነት መሰል ነገር ውስጥ እንዳይገባ ያደርጋል በማለት በ17 ዓመት እስራት እንዲቀጣ ውሳኔ ማስተላለፉ ተገልጿል። እስቲ ናይ ፖጻል ቪዲዮ እናሕለፍ دسعبني سعبني دي سعبني أي سعبني قداي يكون أنا أجد الشنري أبنا نروي يزقمت دحر حجي ني إرتراق أي كمان خيدا دلني دحر حجي ني إرتراق نام إرتراق أي كمان أي شيء إني أتمنى إسي سخا أبلك الله عدهم كيد خد عدهم مخنياتو بوزحنا قرينا مسينا لبع بينا قديفنا يو كن الزارب أي دلنا قال أي دلنا لبع بينا قديفنا حجي كن كيد خيد تاقد شكات خيد تاقد الشخاب خيد بقى من دا ودلدل الله هاجر بقى من دا خمدريتو تقبر الله هاجر ندحر كوينا يبلنا نهاجر كم هاجر ميتنا قاحلنا ودينا تسأنك إغنينا حجي حزبي إرترا أنا تقرمني بطعم كويت قرمني كندي سون كلان جاقانو ننات أنت إرترا تلحت أصو مسكان زوم وي أتعينيك وبزحو كاري إمتي مسكاتات تيروم بك هندي جاقانو أو عربيات تدفئة من داخدو كل نقراتهم حسوما ما بقص أم دات رأيكا حسوما مريا أما عسكر دندن كل تصمون جيري حسوما من دات رأيكا قلن دات رأيكا صبو كوينا أجيهم دولنا نازيهم كم دليتهم دينا ورسي عاولد الزارب زود شرموت أس قزات وحيوسي بك منقصت كوينس بك أفجأش كبلاب إرترا تكال مرقم كوي نعطنا يتفجأش بدخنا فجأش بالبعرة دي فرق داينا يكون تصرحوا ولهم صراح نقول سطح كم تبليه فلتي قن حجسي قزي خمان كمرس أي كلام حجي أنا بأصي نسمع قصي إرترا يكون عند العجي سمع قصي إرترا قد نزل الزارة بدلنا نديرنا لنا نايدقة طب ندقة فكا نايدقة دم ملي النفسي بزغنا تعدل الدم تنين كبلنا دليل تسمعنا تزين لقن إذا هزب دفتوكم نبره أسكت تبيلو إيه نقول حلنا أسكت تبيلو إذا هزب دفتوكم إذا هزب أقولنهم دخون أسكت تبيلو عندي تدخل وادا حجي باور كاب بميديا يخون دلو سايبر كينات أم ميديا يخون دلو كينات نايم أم ميديا يخون دلو سقاب حجي تتصميم ناينا كابز اللي عليه نصممنا أين صممنا وين السبز قليلنا وي معسكم دزارب قدب غيركم الزاربو حجي حزبي إرترا أبك أنزا خلو إحواتنا 50 من دابو خي أبدابتي أنا حود نقندر أي كمان خيتي أي دريكم لي أنا أخ كو حمنا دي قندر يخونت كله أوه وردني دبي فريحني لو معلتي هزو 50 من داك الساقية يا خلتي احنا أبتيلنا احنا دابون سلام زدنا سبينا حرينا ناطينا مستيلنا سرنا فتحنا سباتنا من تزوجع من تمرسيات من تعرفوا من تحرسات أنا حزني نحجي حزبنا 50 ندات الساقية خلو جزي دايمرت اكتيفيست قهطافة او غيركم لنا بعلكم ديكم تزاربوا دلكم بعلكم تجيبوا ازي اتملسوا قال شيطان كيمصحكم كلكم أوزي زحزن فيديو اللو السوري أنا مالس ይህ ከላይ የምትመለከቱት ፖሊስ ኮንስታብል ሁሴን ሙስጠፋ ሰይድ ይባላል። በኦሮሞ ብሔረሰብ ፖሊስ አስተዳደር በከሚሴ ከተማ የማህበረሰብ አቀፍ ፖሊስ አገልግሎት ኦፊሰር ነው። ታዲያ በህዳር 30 ቀን 2018 ዓ.ም በስተት 400 ሺህ ብር ወደ አካውንቱ ይገባል። ታዲያ ኮንስታብል ሁሴን መጀመሪያ ፖሊስ ሲሆን ቃል የገባውን ቃለ መሐላ ህዝብን የማገልገልና ጥሩ ስነ ምግባር የሚያዝን ቃለ መሐላ በማስታወስ ማለት ነው ይህን 400 ሺህ ብር ባንክ ድረስ በመሄድ ይመልሳል። ታዲያ ይህ መልካም ድርጊቱን በመከተል ደግሞ የአዋሽ ባንክ ከሚሴ ቅርንጫፍ ማለት ነው ለህዝብ አገልግሎት መቆሙን ይህን ፖሊስ መልካም ስነ ምግባር የራስን ጥቅም ከማስበለጥ ይልቅ የህዝብን ጥቅም በማስበለጥ መልካም ስራ በመስራቱ የእውቅና ሰርተፊኬት እንደሰጠው ነው እንግዲህ መረጃዎች ያሳዩት። እናንተ ብትሆኑ በስተት 400 ሺህ ብር ወደ አካውንታችሁ ቢገባ ትመልሳላችሁ? ፖሊስ መሆናችሁን ተውትና አሁን እንኳን እያላችሁ በስተት ወደ አካውንታችሁ ብር ቢገባ ትመልሳላችሁ ወይስ አትመልሱም? መልሳችሁን ኮሜንት ላይ አሳውቁኝ። أبغى فيديو نحلف ካብዞም መራሕቲ እዚኦም ምን እንግሊዝ ዝያዳ ይኽእል? ካብዞም ኣብ ዝለዓል ዘለዉ መራሕቲ ዶክተር አብይ ኢሳያስ አፈወርቂ ጌታቸው ደብረጽዮን ካብዚኦም ጽቡቕ ምልከት እንግሊሽ ዘለዎ መራሒ
من نفسه كف مرحتها خكندي قانقا يزاربو إسياس أفورقي كندي عينت قانقا يخيل أبخ كندي عينت قانقا يخيل جيتاتشو وينكم أو دبرتين زوم مرحت زيهم ككندي قانقا يخيلو زبازح قانقا زخيل كخابزيهم منيو بقدم تختل حدا كلتا سلسة لكم سرعوهم تردياتنا لا تحطو بتخكل اتزمولكو قانقا نعملت أبي انتلكم أورومو أمحرنيا إنجليش زمولكو قانقا خندي عينت قانقا يملخ إسياس أفورقي خندي عينت قانقا يملخ جيتاتشو خندي عينت قانقا يملخ دكتور دبرتين كندي عينت قانقا انت عينت قانقا يملخ بتخكل أب كومنت كتفرون كلهم زخون وجنت كي وصركم ناتهم تخكل هابوم بتخكل صحافو نزيادة تقاطعت المهان أبزي جرين شو فولو ثانك يو أبغى تصالي فيديو نحلف اسمعني ها هيا خمي لحدو ويقول انت قلت لها النازية قالوا ما يحزن هو قالوا ما نقول مغام بعد نقول حفتي أتغن بالله نعي هو ثاني يروح مشان نيروحق يروح هو أنا خنا يروحق فوت معتي مش هو نيروحق خنا علل ليه خنا علل خنا علل سالون ليه خي نو صاروا ما يتفوتوا يا صار على تفوتوا مش هو بوليسي لا خمس أنا خالد مش هذا أنا من داي هذا ما بعرف هذا نقول حفتي يا مزو هو ثاني يروح نقول حفتي شكر نقول حفتي نقول حفتي سلام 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 نقول حفتي شكر نقول حفتي شكر أبوي نقول أنا سبع يدي خاينة هو سبع نا صار أبوي نعلل بل نعلل أبي بتعلم نعلل أبسي هذا زربنا ذا بذا ما أبسي كذا زربا أنا بيوت كل أخو برايفيت على مش ويقولهم قالهم يعلم ما بقى هو حدا معلتي وا يا بان أنا اسكت بجاكلتي وا لا أفروا وين أفروا قالهم ما أفروا دشتيا أبغى تصالي فيديو نحلف እቶም እንታይ ተዓብስ ሃገርያ ኣበይ ዘላ ሃገርያ ወላ ህልም ትብል እናበልኩም ንሃገርን መንግስትን ክትፈላልዩ ዘይትኽእሉ ዝነበርኩም ዓያሹ ደቂ ዓድና ሕጂ ሓደ ዓቢ መምሃሪ ዝኾነ ነገር ኣብ ዓለም ተራእዩ ማለት እዩ ንሱ ድማ ኣቶ ትራምፕ ንሶማላውያን እዚኦም ረሳሓት እዮም ኣብ ዓድና ክነብሩ ኣይንደልዮም ኒና ናፍታ ሲኦል ዝኾነት ዓዶም ይመለሱ ክብል ብኣፀያፍ ዝኾነ ቃላት ከጥቅዖም ተሰሚዑ ማለት እዩ ኣብ ኣሜሪካ ከኣኒ ብዙሕ መዘራረቢ ኮይኑ ኣሎ ብሓፈሻ ምስ ምምፃእ ትራምፕ ኣብ ኣሜሪካ ዓሌትነት እናነገሰሉ ዝኸይድ ዘሎ እዩ ብሓፈሻ ንፀለምቲ ስደተኛታት ብፍላይ ከኣኒ ንሙስሊም ኣዝዮም ዝፀልኡሉ ዘለው እዮም እዞም ኣብ ስልጣን ዘለው ሕጂ ማለት እዩ ኣብ ኤውሮጳ እውን ከምኡ ተዓብሊልና ባህልና ይዕብለል ኣሎ ናይ ሸሪዓ ሕጊ ኣብ ዓድና ይኣትሎ እናበሉ ስግኣቶም ዝገልፅሉ ዘለው እዋን እዩ ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ንምባል እየ ዝኾነ ይኹን ድሕር ዳኣ ተሰዲድካ ወላ ንግዚኡ ይጥዓምካ ወላ እኳ ንግዚኡ ናይ ፋይናንስ ሓርነት ይሃልውካ ዳ እምበር ውሕስነት ዝበሃል የብልካን ኣብ ዝኾነ ግዜ ከባርሩኻን ከጋፍዑኻን ከም ዝኽእሉ ከም ዓድኻ ዝመፅእ ነገር ከም ዘየለ ዓቢ መረዳእታ እዩ ማለት እዩ ሃገር ማዕርክ ክንደይ ኣገዳሲት ምዃና ሃገርሲ ናይ ሓቂ ዝኾነ ሰብሲ ሃገር ክህልዎ ከም ዘለዎ ናተይ ዝብላ ዓዲ ክትህልዎ ከም ዘለዋ ዘርኢ ርኢና ነርና ማለት እዩ ንርኢ ዘለና ማለት እዩ ድሓር ከኣኒ ሓቆም እዮም ፀዓዱ እዚ እኳ ብሩኻት ኮይኖም እዚ እኳ ሕያወት ኮይኖም እምበሪ ክንምንታይ ስደተኛታት ድመፆም ካብ ሙሉእ ዓለም ዝተፈላለየ ባህሊ ዘለዎ እዩ ድመፆም ሕቡሽ እኳ በዛ ዓቕሙ ንነብሱ ከም ሰብ ቆፂርዋ ካብ ጀበናን መሽረፈትን ምምሃዝ ሓሊፉ ካልእ ሰሪሑ ዘይፈልጥ እኳ ብዓቕሙ ዓሌታዊ ክኸውን እናፈተነ ነቲ ምስኡ ናይ ሸሓት ዓመታት ዝፀንሐ ሰብ ብሰንኪ ሃይማኖቱ ከጉድሎ ክጭቁኖ እንዳፈተነ ከምዚ ትሰርሕ ኒኻ ከምዚ ትገብር ኒኻ እንዳበሎስ ፀዓዱ ዳ እንታይ ከዘይመሃዙ ፀዓዱ ዓሌትነት ተሰምዖምሲ ምሳና ኣናፃፂርካስ ብዝኾነ ይኹን መለክዕስ ማዕሪኦም ኣይመፀናን ዘለና ማለት እዩ ስለዚ
بتحدى وجن حقهم يوم كتب التخليخا عدهم بخالق خبكال إذا ما تصحب رتسب كعبل الكريو خلوا تناتهم كبرتات بهلتات كيت كفر خلوا كابشحات كيلومترات بحر تساقيرو زمصقم زلو سدتنيا سلازي بتحدى وجن كتردهم تخليخا مالته سلازي بحفشات ملأخت كن انت ايو عدخا يا عدخا ايو قسين كختنبرو له تخيل ناتي تبلونبر سدت نحردا خوينو وحسنت يبلون كنده هاجركا يمصينيو سلازي هاجر كتقصل هاجركا كتقصل سرعات بزي يقدس منغس بزي يقدس حلافاي سلازخونه اتا هاجركا كتقصل كم زلوا كل غزي كتحسب يدلي كبلكم يدلي اوكي አንቺን ሰው ይላል በቁንጅናሽ ፍዞት ማምሯል እኔም ላይ ብዬ መጣው ከዝሽ ማጥናታው ሸጋ እስቲ ናይ በቀጻሊ ቪዲዮ نحلف كليب كسرح كلا انت غناد نقكن تنقش لعلع تبلا خمس غير نخند نقكن صل اسنا طباب يبلنان شربط طبط صلت بلا خمس صلاكن فتفطنا فلينا يكون ابي عدا يفلتني انا صارن بروخت فتح انا سيدنا فتو خمسنا تنقش لعلع عيبلانيه حجها أما جميرك خات النهمية خات ما قال عستق بسطق قفت خدينك إيه ده تايصيق لكي قال منفس تورث نجل قف منفس يتحطيم كاوتشيكا ده حير قال مني هيدي بعد بيك حريب منها كومنت أي تخفت ياخو بالعساك الزوزي قف اللي كنت خدار فيها ده اللغي أي تغيد حجها وصمن بكوي كتبتي وصمن وصل خدت الرأي بكال مركب إذا تنهمية زقوان تغير نكي ما كان يمشرش بطاقته بعد صير سرر يخنا جل قفقفكي بقالر يخنا جل قفقفكي وسامين كوينك سر قفي غيركم دعرك جل قف كوينكي كوس مخر يخلخي تاني حدا معات مستير نحما معاتي لا حاسكو ولا دنس خلها سيها جل قف كتقارئسكي اي قال عكني جل قف كتضيق قارئسكي كن كلها زي احسح قبل خبأسك كي مستقبل بقصال فيديو نحلف سلام جايز دونجي فيديو يسرح بمهلاوي يقريتها يتعاملن سلازغنيو أبدابات زركوبو إيرتراين حواتنا أب حمق كونتات سلازلون كلاتنا أب تيك توك نتقن سبات حافشاوي أماس ميدان نركب سبات دمت إيه حواتنا خنكووني قبا كاب مقصال إزم سبات زيوم ناي جنزل تقم ناي تقمت تقم طرح يكونن زلوم إذا خمزلو وخوينو ناي تقتها تقمون سلازلون كلاتنا دمت إيه بمخان كاب تزلو وبوتا وتقم أو حس بوتا نخعقبو دمت نخونهم كبلي دالي إذا قد إذا عمت العالي تخون زم سبات بزقبات تحجزوا ما يفلتون مهناتون إحنا كلاتنا حابيرنا دمت سلازين خون زلنا كبرت تقتتلتي بس فيديو متزناقع لهم يا من نبغى تصير فيديو أي حد لو مشيت أزارة بخاف زلنا زينا أفكاري عن مونيكا أفتح حدش عامل درو دويلك سايتقبلك من بال وحد مزحون تزاريبو عاطي والو حجي أبكي مزب من اقتصادات لنا أنا خاب مقدر كير خط حليه ومساس تعاد أتيو أبي كي بصحو بزنات يجني بصحو خون اسمعيا أسخها أمنيخا لا تزارب مونيكا تزاربي تمسحن عينه نتفتوى أنا نتفتوى كان مالتي بزي حلا بوش تزار تزاربك كم اسمع عادي خانيخا أسمعي ترى أنا كاب سرحين قزاي كاب قزاي ناب تيك توك يدخل ناب دبولي ولا أبلاش خاطر ترى ندلها نعود يرجع تحدش عمل دواويل كلنا نيرك خد كون تغليها صديقي أنا دن كعفر أبزي نتا موبايل تا ناي فيلمود تا سجريا ناي فيلمود سايكونت تا ناي ليت تخون أي تربشنات بالجريا سبعة خيها سب دويل الكحسة معك هاي كلني سلازي أقدمك خاب زغلو عفر كذا لها تعفر دقيقة بس هي تشك مني تعرفك مش أنا أتي 24 زي مع حدش عمل كله نيوير بنا إرتراس هم كنت كسغلهم أنا بقينا أبلايف بقينا شامبين تكسنير ده مسزبي أبي إرتراس ولا خا نيوير بلك أنا ده مسزبي خا تيك معاي مسزبي خا هابي نيوير لك حجي إذا عزف صف أقدمك تحريق أي تقبل لك بقى دايم اسمع عقونا البين غيرك وانت امنت ما كان امنت قلت فبعرف حقتك ايه راي انت امن انه وين كان ستريس تولي عليك وقت قطفه بقى سلازي اي ما بيسمعك
بكا وا لا فينيرة نبيلا تبر اسخدنا ايكون كون انا فقر طيب ما انت نعرف فقر طيب ما قادم فقر حزنا انا عقاق جيمير ما ينحجب لنا بوقا بالله خين وسطتك انا ما عارف خلاص لازم اي لاف يو سو ماتش ابلاي فينيرة عمرك انا بخلع الطواويه زغله خمدا زبلتك يا خمدا زرا اخا حوي تعرق اخا مونيكا تحكر مبر يتحكر يتحكر نزبد تحكر مبر مونيكا كمتات اي بلان كمتات سي بلان تعرقوا بقى اداق نزا ما تعرقانكو ارقانكو نوري تعرقوا زحوي كابلوك اوصيا فتحيا بقى فتحيا مالتي خاف بلوك فتحيا تعرقوا احنا بالكم لهم من اصطفي يسالنا يا غني الله